مرحبا بكم، تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة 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 جديدة. الحلقة ديالنا اليوم غنهضروا عن النرجسية. وشنو هي النرجسية؟ ناخذ واحد الراجل نرجسي فيه هذا النوع من المرض النفساني اللي هو النرجسية. النرجسية تيقول لك هذاك راه نرجسي. بزاف الناس تعرفوا معنى كلمة نرجسي اللي هما على اطلاع، ولكن بزاف الناس ما تعرفوش شنو هي نرجسي. بزاف الطلبة ما تعرفوش شنو هو النرجسي. النرجسي يقد يكون معك واحد في الدار عايش معكم، خوك ولا باك، هو نرجسي وانت ما فاهموش، ما عاطيهش هاد التسمية هادي، عاطيه غير با واعر، با تيتعصب، با تيطلع ليه الدم. احنا غنفسروا شوية هاد النرجسية هادي، ماشي هاد التفسير واقف عليه انا، ولكن التفسير اللي قريته في كتب واتصلت بناس اطباء نفسانيين، هضرنا في هذا الموضوع، تعلمته من ناس اخرين، تعلمت شنو هي النرجسية كما تعلموها بزاف ديال الناس قبل مني واكثر مني. النرجسي هو واحد الراجل تيبغي غير راسو، تيبغي غير راسو، بحال غنقولوا هو غنقولوا انتهازي. لا، النرجسي تيبغي راسو. غناخذوا واحد الراجل مجوج في دارو، عنده ولادو، نرجسي. كيفاش تيتعامل معاهم؟ تيتعامل معاهم داك كما تيقولوا المصريين السي سيد، لا كلمة فوق كلمته في الدار، لا كلمة فوق كلمته. لا ولادو يتناقشوا معاه، يخليهم يتناقشوا معاه، لا ولادو يدخل عليهم السعادة. الا مرتو تتهضر في الدار ولا تتكلم ولا تبغي تناقش معاه حتى شي حاجة، هو شاد زمام الامور، هو يضحكهم اللي يبغي هو، ويبكيهم فوق ما بغى هو، يسعدهم فوق ما بغى هو، ويحيدهم السعادة فوق ما بغى هو. نشوفوا النرجسي مع مراته، النرجسي مع مراته، نشوفوا النرجسي يكون اب ديال العائلة مع مراته، لان هادشي تنقول دابا النرجسي عندها علاقة بالجريمة اللي غنعاودها لكم واللي غتشوفوها دابا. واحد النرجسية فين دفعت واحد شنو دار مراته. تلقى المراة في الدار عنده ماشي بحال الخدامة، ولكن بحال العبد، عبده ديالو، عبد ديالو. تلقاه من نهار خدوها، نهار خداها هو اللي حاكم، هو اللي تيهضر، هو اللي تيتكلم. الحاجة المزيانه اللي تتوقع في الدار تينسبها لراسو. هاكما كنت انا دابا، ها وشكون اللي غيدير لكم هادشي؟ هاكما كنت انا ديما تيعزز راسو وتيكبر راسو، والحاجة الخايبة تنسبها لديك المراة. نعطيك مثلا واحد المثال ديال واحد النرجسي. النرجسي تلقاه في التعامل مع مراته، حتى في الهضرة، حتى في الكلام، حتى في الكلام. مثلا مراته سميتها رقيه ولا عيشه، مثلا سميتها عيشه، ما يتعيطش عليها عيشه سميتها، لا، تيقول فينك، فينك هذيك، فينك، تعيش لها بسميتها. الا طلب لها شي حاجة تجيبها ليه، واخا تكون قريبه منه تجيبها هي، واخا تكون قريبه منه في الدار تجيبها هي. جيب واحد الطبسي، جيبي. المراة ما سمعاتوش، ملاهيه، واش تسمعيني ولا لا؟ ما كتصمك ولا مالك؟ تجيبها شنو قلتي؟ كيفاش شنو قلت؟ ما سمعتينيش؟ ما سمعتك قلت لك جيب التفصيل وانت ما كتصمكتي ولا؟ تيدير لها طر على ديك الكلمة ويضرب لها طر على ديك الكلمة. يدخل للدار، خصو يدخل هو مخنزر ويكون في القهوة مع صحابو تيضحك، ويدخل للدار هو مخنزر والراجل معصب، واي كلمة تخرج من ولده ولا من مرته ولا كذا يجاوبهم شي هضره خايبة. الا قال لهم غير فين وفين كنتي؟ انت ماك فين كنتي؟ شغلك تسوليني فين كنت؟ ويلي على المراة فين كنتي فين كنتي فين كنتي؟ اش دخلك فيا؟ بعض المرات تقول لي واش غتاكل، يدخل الزنقة يقول لي غتاكل، واش تاكل؟ واشنو طيبتي؟ وانا نحط لك الماكلة، واشنو طيبتي؟ شنو درتي؟ شنو درتي اليوم؟ وهذا الخضرة بكذا كذا، وانت ديما ديك البطاطا. خصو ديما يعيب ليها شي حاجة ديالها، خصو ديما يعيبها ليها. ولا كان خارج من الدار خصو يخليها منغوصه، خصو يخليها منغوصه. تقول لي مثلا جيب معك شي حاجة ما يسمعهاش، تقول لي واش سمعتيني اش قلت لك؟ مالك سمعتيني اش قلت لك؟ وصافي خليها منغوصه. ينغص المراة وفي الدار جالس، الكلام ديالو بحال السم وما يعتذرش. هذا هو النرجسي، ما يعتذرش. فيما يدخل ديك الدار تيقول يا ربي خرج، تلقى ولادو ومرتو تيقول ودي كون غير يخرج برا، حتى حاجة ما متفق عليها، حتى حاجة ما متفق عليها. الا مرتو هضرت مع الدراري تقول على ولدها ولا على بنتها، واش شغلك هذاك؟ هضري معها انت، وانا انت اللي ولدتيهم، وانا مالي، انا اش دخلني، انا اش دخلني. تيكون ولده طالب ومثقف وتيقرا في الجامعة، ويعامله هو مكلخ، ويعامل ولده بديك النرجسية ديال علاش ومالي واش دخلك ودبر راسك وشغلك هذاك وكذا وكذا وكذا. ويقول لي ولده ابا راه بغيت 100 درهم، وتتلقاهم بخلاء مع عائلته مع اولاده مع مرته، بغيت 100 درهم، هو تيقرا في الجامعة وبغات شي حاجة ولو des photocopies ولا شي حاجة، وتلقاه ما يعطيها لي تردو هنا ديال 100 درهم. انا بغيت نصور شي اوراق وغادي نخرج هذا، وعطانا واحد الدرس. اش من اوراق عطاكم؟ اش من درس؟ انت مالك كل ساعة ارى 100 درهم، انا نصور، ارى اسيدي كسبنا الجامعة كاع من اقصدنا بهذه الجامعة هذه. واه ما يتناقش وما يبغيش النقاش. وتلقاه هذيك الفلوس اللي غيعطي لولدو اللي طلب ليه ما يعطيهاش ليه من يدو ليدو، صافي زيد بعد مني، صافي ما نعطيكش، سير دبر راسك. تينغز داك الدري مسكين وما تيقاش داك الدري يهضر قدامه، وتلقاه غادي يعطيها، ولكن انت تيكون خارج يقول للمراة هاك عطي لك خاين، هاك هاك عطية، وقول لي صافي، بقى يقول لي مرة اخرى لا هذه لا هذه. والدري تتلقاه تشنق وتشد حتى تيخرج، حتى تقول لي امه هاك راه عطاها لك، وما يعطيهاش ليه هو في الاول، ما يتنازلش ليه هو على ذاك الطلب ويعطيه ليه هكا مباشرة، هكا ولدي. والمراة براسها مرته الا بغات شي حاجة ولو الحمام، تقول لي فلوس الحمام، يقول لها انت ما كل ساعة الحمام، ولا هو عارف وقتها ديال الحمام، ديك السيمانة فاش غتمشي عارف خصها فلوس الحمام، انت مالك كل ساعة الحمام. ايوا راه ما مشيتش هذه السيمانة دابا، السيمانة ولا ما عطيني السيمانة، ويخرج ويرمي فلوس في الطراف، يرميها تسمع، او يقول لها هاك هاك، يقول لها هاكي، وما عطاش بيدها، عطى لها هذا وخرج، عطى لها راه يرميها لها في واحد الجهة، راه تما عندك صافي يخرج. تلقى المراة تقلب فين حطها مسخوط. هذا هو النرجسي، هذا هو النرجسي اللي كما قلت لكم الا دخل للدار تيقول يا ربي يخرج، ولا كان خارج يقول يا ربي ما يجيش. ما تيدخلوا غير الحزن على ولادهم ولا بناتهم ولا عيالاتهم. والمراة عنده بحال كما قلت ماشي خدامه، ولكن عبد عنده في الدار، عبد، وقد ما يبقى يجرحها، قد ما يبقى يجرحها بالهضره في الدخلة والخرجه، ما تيخممش بان غيمرضها. ومن تتمرض المراة وديك الساعة هو معاها، انت تمرض المراة، ايوا انت ما مديهاش في صحتك، شنو غندير لك انا؟ يلا هذيك النهار مشيتي شريتي كينه من عند ال pharmacien ما دارتك والو، خسرنا فلوس. والمراة تتقطع بالمرض، وخليتها نشوفو ندير للسبيطار وكذا، ويهضر معاه ويقول لعائلتها حتى هي ما بدا لا في حالتها لا هادي لا هادي، اللي جات تاكلو، ها هي تتشكل دابا مريضه وكذا وكذا، نوضي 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 قد بدا داكشي وصاوبوا لي داكشي وهذا وهذا، ما يحترمهاش ولا تكون مريضه ما يحترمهاش. وانا حضرت لواحد نشوفوا مراته في ال clinique، وانا عارفه نرجسي داك السيد هذاك، هو قريب لنا شوية من العائلة وعارفه، ودخلنا عندها حنا جالسين، هو يدخل السلام عليكم السلام، ها ناعسه، ويقول لها وخوها هو اللي دا ال clinique ماشي هو، بانه هو عنده الفلوس. هو يدخل قال لها ايوا عجبك راسك تجبدتي، ايوا انت في صحتك، ايوا مالك، ايوا تنقول لك ريحي الارض تنقولها لك. وبقات يخاصم عليها وبقات يخاصم عليها. وحضرت له واحد المراة نرجسية بالمعقول على بنتها، والله شاهدنا عليه، وبنتها ميته، ودخلات وقالت لبنتها تجبدتي صافي، ها انت متي واش قضيتي بها، يلا يا شتي بنتها ميته. وقالت هذا الكلام هذا. الراجل اللي ما يدخلش لدارو السعادة وما يدخلش الضحكة وما يجيبش النكتة من برا ويعاودها لمرتو، الراجل اللي تيقول غير لا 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 لا، الراجل اللي ما تعرفش يعتذر لولادو، الراجل اللي ما تيساعدش في الدار، ما يساعدش مراته ولا في اي حاجة، ما يساعدهاش. تلقاه جالس ياكل وحداه الماء ويقول لها مدي مدي ذاك الماء، مدي انا واجي يجي مدي مدي ذاك الماء، راهو ما يقدش يمد يدو. لا بغى يلبس صباطو وتقاشر وخلاهم في واحد الجهة ما ينوضش للجنب، واجي فينكم هذيك التقاشر، جيبي جيبي التقاشر راهم تما جيبيهم. غير تيامر غير تيامر غير تيامر. وتتلقى عيالاتهم مساكن مرض، وتتلقاهم تيضعفوا، وتتلقاهم هازين داك الهم ديال الراجل وفعايلو، وهازين داك الشيء كله عايشين به عايشين به عايشين به. هذا هو النرجسي. النرجسي تيدير اللي بغا، النرجسي تيقد هو اللي تيكونوا معروفين الا كان باقي صحيح تعرفوا بالخيانة الزوجية. النرجسي لان تيدير الخيانة الزوجية وما تيحسش بمراته تماما، ما تيحسش بها، تيدير الخيانة الزوجية. وكاين اللي تيتعارف مع وحده وتيسكن معاها في واحد الدار. وتيعيش معاها في دارها، تخبيه على مراته، وتلقاه من تيجي للدار الى هذيك اللي مع ديك الخليله ديالو اللي معاه تتقول ليه شي حاجة في حوايجو مثلا، تتقول له ماك تلبس هذه القميجه هكا مع هاد الفيستا، ولا هذه ما هاد المرة عندك لاش قال اللي ما تعاونكش وما تحضيكش وما تردكش البال على حوايجك وما تردكش على كذا وكذا وكذا، مالا ديالك هكا، وتيجي وتيصرف داك الشيء وتعطيه لمراتو. فين انت ما كاينش ديك فين القميجه البيضاء ديالي فين هي؟ تتقول له راه هي كاينه. ايوا مشيني خارج عطيها لي انت، عطيني هذه مع هذه، يلا ما ترديش حتى البال شنو تلبس واش تنديرو. الا جاب اللحية وقالت لي الخليله ديالو اويلي ماك ما تتكرتش وجهك، هل هاد المراة عندك كاع ما تديها فيك، لان الاخرى ديك الخليله خصها ديما تشريها لي مع مراته، هذه ما تديهاش فيك، هذه ما تتوكلكش، ودير لك غير شوية الحليب بهذه، ودير لك غير في هذه، ودير غير les salades يكونوا زوينين، وتيجي يديرها في الدار، وتدير لنا غير شي سلاده بعدا تكون زوينة، انت مالك السلاده كاع ما تديريها، وانت مالك ما تدير شوية الحليب مع كذا ودينا، تيجي الهضرة ديال هذيك تيجي باش يحكها، هاد الاخرى تدفع عليه غير من التحت باش ي attaquer مراته، وهو نرجسي داكشي اللي تيبغي. واحد النرجسي ادى به النرجسية ديالو والحقره ديالو لمراتو، حيت النرجسي حقار، النرجسي حقار الا اللي تيخلي ضاربوه او تيكون معاه في الزنقة، تيكون شي واحد وارع عليه تيسد عليه الباب ديال ديك النرجسية ديالو، او شي وحده خليله ديالو تتعرف معاه في الزنقة، شي بنت الزنقة هي تتربي وتتحيد ديك التصاره اللي دارت على مراتو. واحد النرجسي كان في واحد الدوار وخدا واحد البنت تزوج بها، وديك البنت مسكينه بنت عائلة فقيرة، عندها باها وعندها امها وعندها خوها، وخوها عامل فلاحي. وتعرفون ان العمال الفلاحيين عندنا في المغرب من الفلاحة، العمال الفلاحيين هي تماره الكحله. كما قلت لكم هاد خينا هذا كان باه شوية لاباس عليه، وباه مرض، ومرض ما بقاش تينوض وداك الشيء، وشد هو زمام الامور، وشد زمام الامور، وعنده واحد خواتاتو جوج بالنرجسيه اللي فيه خواهم من الدار، جوجهم شي وحدين كما تيعاودوا عليه في الدوار، غا جوجهم بالزربه، قرروا باش يتزوجوا، ومساكن ناضوا تزوجوا، بغاو غير يهربوا منه، غير يهربوا من الدار. بقات معاه مو باه في الدار، مو جاها الزهايمر، لانه هو كما تيقولوا الناس ديال الدوار هو اللي فقس باه، وهو اللي فقس مو، هو اللي سبب خواتاتو في واحد الزواج عوج، جوجهم غير شي وحدين غير لاقاهم معاهم، غير لاقاهم. وكما قلت لكم هاد النرجسيين تيكونوا هكا، النرجسي وكثرة النرجسية ديالو والحقد ديالو تتلقاه الدار تيبغي يخويها، تيبغي يبقى غير هو والمراة، الدار تيبغي يخويها، ولدو تيقرا في الجامعة وتيقول له سير دبر راسك، سير سيدي قرا وعطيني شبر اتساع بعد مني، سير سكن كري ولا دبر راسك. وتتلقى كانت عنده بنته الاول تيجي عنده تيجوجها ليه، خصو غير يبعدوا منها. الاول اللي يجي عنده واخا يكون سمكار ولا هذا يقول لي بغيت نخطب بنتك يديها، خصو يخوي الدار. هذا هو النرجسي. الا قالت مراته لا تتكحل عليها، الا قالت البنت لا غيعيشها في العذاب، خصو يبعد عليه، هو خصو يبقى ديك البقعة شادها بوحدو. هذا الشيء اللي دار، جوج خواتاتو بجوج صيفطهم، بقى مع مو باه، باه مسكين ما بقاش تينوض تشلل، ومو عندها الزهايمر. هو فكر باش يتزوج، فكر مشى للعائلة اللي ذكرت لكم واللي غنعاود ناكدها لكم، مشى لعائلة فيها مراة وراجلها شيبانيين عندهم ولدهم خدام عليهم في الفلاحة. وراه عاودت لكم على العمال الفلاحيين، ذاك الولد مسكين كان داغا في تماره وخدام على مو باه، وعنده اختو باقا صغيرة زوينة. شاف ديك البنت تعرفها بنت دوارهم، بنت زوينة، شافها وعرف غيتزوجها، واحتقر ديك العائلة لانه هو محتقرها وماشي بعيد عليه باش يتزوجها، هو شوية مدور ولكن الناس ساكن ما عندهم شيء. اتصل بخوها قال لي انا بغيت البنت وكذا وطاطا وهذا، وراك عارف دابا غناو الوالد والوالدة وكذا وهذا وهذا. السيد ما عنده ما يقول، قال اختو تزوجي به. تزوجاتو ديك الاخت ديال ذاك الولد، مع انها كاينه من بعد الشهود ديال هاد القضية هادي، كاينين الناس اللي قراب لهم تقول لك عمرها ما حملته ولا بغاتو، ما بغاتش تتزوج به، ولكن الضغط ديال داك خوها اللي مسكين غير عامل فلاحي، الضغط ديالو ديال باها وامها وخا هما ناس كبار، قال لها سيري تزوجي. حنا تنعرفوا في البوادي في البادية باقي الان، او في الجبل باقي الان، ماشي بحال المدينة، حتى المدينة فيها هاد المشاكل. البنت الا جا شي واحد خطبها خصها تتزوج. الا جا شي واحد طلب الزواج خصها تتزوج، تجي غمو كاع، واخا هي ما عارفاش تماما، ما عارفاش البنت، تجي واحد المراة تقول لها راه بغينا بنتك، وتهضر مع امها، تهضر مع كذا كذا مع عائلتها، وتيقول لها راه غتزوجيها، راه جا خطوتك فلانه ولدها، راه غتزوجي. والبنت تقول شكون ولدها؟ ولدها عندها ولدها دريس، ما تعرفيش؟ لا ما نعرفوش. والمهم راه عندها ولدها، راه قالت لك بغات تتزوج بك وبغات كذا كذا، وتيزوجوها في الباديه. واخا ما تعرفش الراجل، واخا ما تكونش تعرفوا مزيان، تتزوجوها. واخا تكون تعرفوا ولكن ما تعرفوش التصرف ديالو كيفاش داير، كيفاش الفعايل ديالو باش مبلي. الا قالوا تزوجي تزوجي، انا تزوجي به. هنا غيقولوا بعض الناس ايوا الخراز نخلي واحد تمشي معاه وتهضر معاه وتتكلم معاه وكذا وعاد تزوج به. لا لا، هذيك تيديروها الناس، هي كاينين اللي مثقفين وعايقين وواعيين. لا، حتى الا كانت بنت دارهم تعرف ذاك الولد مزيان، تعرفو مزيان، وتخليوها تبحث، ونخليو لها وقت، ونخليوها باش تهضر معاه، واخا في دارهم ولا في دارهم، في دارو هو ولا في دارهم، يجلسوا يهضروا، وتعرف شنو هو الراجل كيدير. هذا الراجل هذا ماشي حتى نزوجوها بها الطلب بان فمو حاشاكم خنز، بحال وحده مسكينه عندها واحد الطلاق ودارت بها العائلة ودارت بها كل شيء، داروا بها، انتحرت. ونهار جبنا هو تنسولوه من الحوايج اللي اكتشفنا، وقال لك تقول لي انت ديما فمك خانز، ما تقربش لفمي راه فمك خانز. وانا هادشي ديال العطية ديال الله، حنا جالسين معاه في البيرو تنشموا الريحة ديال فمو، كنا تنحلوا الشراجم، قلنا لي سير كنتي تداوي راسك، وهذا الدواء ما قدر لنا الدواء والو. هاد البنت هادي تهضروا عليها مسكينه، جوجوها لداك خينا، داك خينا تزوج بها. البنت ما عارفه شيء، حتى لقات راسها في واحد الدار محمله جوج ديال الناس، اب مشلول وام فيها الزهايمر. انت غادي قابليهم، تزوج بها قابليهم، بقات مقابله هذاك الراجل مشلول اللي هو ما تيهموش داك الحالة اللي عليها باه، ما تيهموش. كانت ديك مو اللي هي فيها الزهايمر كانت تتبدل ليه الطريقة ديال المراة مريضه بالزهايمر، تعرفوا حالتها كيفاش غتكون. وكانت ديك البنت تحملات ديك الام حتى هي اللي فيها الزهايمر، تتقول لها الطريق، تتقول لها اخرى الطريق. وهنا تنقول راه في المغرب الحمد لله بداو كاين بزاف الناس فيهم الزهايمر، ولكن راه بداو، راه مدينة سلا فيها سبيطار ديال الناس ديال الزهايمر، بداو اطباء ديال المرض ديال الزهايمر، بقاو ادوية ديال الزهايمر. الناس اللي ما عارفين شيء تيقولوا هذا الشيء مكتب الله صافي ما يداوى شيء، لا، راه الناس تيداواو او تيتعالجوا شوية على داك الشيء تيكونوا فيه. الزهايمر هنا يكتبوا لشي حد، لهنا يكتبوا لشي حد، لهنا يكتبوا لشي حد، لا منا ولا ديالنا، ما نبغيو حتى شي واحد. هاد البنية رجعوا ليها مسكينه مقابله جوج الناس، الام والاب ديال الزوج ديالها. فين هو داك النرجسي ديال زوجها؟ تعاملها بواحد النرجسية كبيره، منعها ما تمشي حتى لدارهم اللي قريبه لهم. تتقول لي غنمشي نشوف امي، تيقول لها من غتخلي هادو؟ غنمشي نشوف با مريض، ولا من غتخلي هادو؟ وهو ديما غايب مع راسو، سكيري ديال الخلا وعايش في عالم اخر. تيجيب لها كيطيبي هادشي كل ناكلوه، طيبي هادشي. الا جا جيعان يعطيها طيب شي حاجه. ولا بغات تمشي عند دارهم تيقول لها شوفي سيري واحد الساعة ورجعي، كما تيشهدوا الناس اللي ساكنين حداهم، عندها ساعه، ساعة ونص ترجع. مال باك مريض، سيري شوفي يلا وما تعطليش، ودابا تكوني هنا، انا غنجلس هنا تجي. بقات عايشه على داك الشيء هذاك ديك السيدة داك العذاب الكحل، وما عندها ما دير. والعروبيه هذه والدوار هذا الا جات تقول بغيت الطلاق، الا بغات الطلاق الدوار كله غيدور فيها، ولا الا بغات الطلاق هذه مالها؟ واكله شاربه اش خصها؟ ايوا واكله شاربه راه مع راجلها تما، راه عندهم بو عنده باه. الا مقابله دوك جوج الشيبان اللي عندها غير الاجر، تقابل دوك جوج الناس، ديك المراة وداك الراجل، داك الراجل مسكين مريض، ديك المراة مريضه، عندها غير الاجر مع الله. هادشي اللي عندنا حنايا حقوق المراه، وما عندناش في المدن، عاد تكون عندنا في البوادي. خليها الله على العيالات ديال العروبية مساكن، خليها الله عليهم. هاد البنت ولدات وعاود ولدات، ما عارفاش، ولا عندها التحمل ديال امو وباه وجوج دراري، هادشي كله محملاه، وعقلها واحد الطرف من عقلها راه مع والديها اللي مرض تما في الدوار، لان كما تيقول كانت تخطف. وتمشي وتجمع لهم الدار وتصبن لهم الوالديه وتقاد تقاد، لان خوها في تماره كحلة وداك الشيء، وكانت تخطف لك خطيفه في السيمانة ديك السويعه وتضرب وتجمع لهم الدار وتشفف لهم وتقاد وتقاد وتجي عند الدار عند ولادها، مركبة واحد وجره واحد. وما اكثرهن في هذا العذاب. وهو تعرف مع وحده، وبقى تيمشي للمدينة قريبه من الدوار ديالهم، وتعرف مع وحده مدينيه. وحنا تنقول الفلاحة والعروبيه، الناس ديال العروبية والناس ديال الجبل، نهار تيعميه الله ونهار تيعميه الله وتيبغي يخرج على راسو وتيكون مجوج، هي تمشي تعرف مع شي وحده في المدينة. هذيك هي الضربة الاخرى ديالو. شحال من واحد كتار تلقاه في العروبية وفلاح وعنده مرته مسكينه في العروبية، مقابله ليه الدراري، مقابله ليه البهيمات، مقابله كل شيء. هو تيجي للمدينة وتيجي عند شي وحده، تيجي عند شي وحده تطيب ليه الماكلة اللي ما طيبات ليش مراتو. تيقول لها ديرنا شلاضه، ما درتيش لنا شلاضه، ديرنا شلاضه بالباربه، تيعجبني شلاضه بالباربه. مرا مسكينه تطيب ليه داكشي ديال البادية، داكشي اللي تيعطيها لها تطيبو، ديرنا كذا كذا. والاخرى تتعرف ليه وتغسل ليه رجليه وتقول لي ولي هاد المراة ما مهلياش فيك، وحبط ديك الخميجه خلاها تصب انت ديال الاخرى، وهو تيعمر الكفاف وتيدي ليها. هذا تنعرفوا بعض الناس في البوادي، وانا كنت خدام في واحد المدينة جات وسط العروبيات، تنشوف بعض الناس فلاحة ولا عمال فلاحيين كانوا تما، تنشوف القهاوي ديال الكفتة والقهاوي ديال الحوت، وتلقاه يجيب البيكاله ويدخل وياكل مع راسو الحوت وياكل الكفتة ويهز لك اربعة الخبزات ويهز النعناع ويبقى غادي تيبيضا. هادو كاين واحد النوع ياكل على ولادو، دوك اللي تياكلوا على ولادهم، تياكلوا على ولادهم وداكشي تياكلو هو ما دوقوش ولادهم. راه جايب لهم اللوبيا العدس خدام تيدوخ فيهم. حتى شي واحد كيما قلت لكم يتعارف مع وحده في المدينة ويبقى عندها دارها، تبقى تدخلو ويبقى اللي جابوه يحطوا لها ويتسوق ويدي لها وديما يطلع عليها، ومعاها الضحك والهضره والعيشان كما تيقولوا والماكله. ومن الدار ها تيقرب للدوار تيولي مخنزر، ها يدخل مع دخل الخيمة تيبقى يهضر: امالكم، ها مالكم حاطين داك السطال تما، حيد داك السطال تما، انتم مالكم انتم السطول مزوطين هنايا. قال واحد خينا ما قال ما لقى ما يقول لمراتو، قال لها مال داك المهراس ديالو في الشمس، هو المهراس حطوه في الشمس، وما ديك البهيمة واش حلبتيها ولا باقا؟ باقا واحد بعدا واحد بعدا. ويبقى يخاصم، من يدخل هو تيخاصم باش يسكتهم، باش يقرهم، باش المراة ما تقولش ديك الكلمة ديالو فيك انت. تيبقى يغوت ويدير السبه، تقول المراة تاكل: ما خصني ماكله، ما خصني ماكله، نقص هاد الماكلة ديالكم كاع، الله يخليبوها ماكله كاع، نقص، خلينا بالجوع على كاع، نقص. هو راه جاي شبعان. وهادشي كيما كان تيخدم هاد السيدة مع هاد المراة، الناس اللي بالجيران وداك الشيء اللي تيعاودوا القصص ديالهم معاها، اللي كانت مسكينه تتعاود لهم سريا، تعاود لهاد الجارات شي واش دار ليا، واش دار ليا، واش دار ليا، واش دار ليا. ولكن هادشي تفضح من بعد وتعرف من بعد من دار الفعلة ديالو، لما تعرف مع ديك ديال المدينة ولاو الناس تيشوفوا معاها، ولا تيديها حتى للسوق، تيجيبها للسوق ويبقى يضرب بها في السوق، زعما الرداد راه صاحب مع مدينيه الرداد، وغادي الرداد تيتكسر في السوق وياكل هو ويا الكفتة، تيشرب اتاي. ومن تفضح واحد النهار مسكينه المراة وصلت الاخبار ديالو مع ديك خيتي، ها هي تقولها ليه، قالت لي تا كاينه شي وحده؟ كاينه. قال لها تمشي السوق معاها وعمرك ديتينا حنا السوق، اش غديري السوق؟ تخلي امي وبا هنا في الدار. ايوا تاكل معها الكفتة وتاكل معها السفنج. على ما جاتكش كفته ديك المرة؟ ما جاتلكمش؟ انتوا واش بغيتي يكون نهار كفته ولا ما جاتش لكم؟ وهاد السيدة شكون تمشي معاها؟ ماشي شغلك اليوم، ماشي شغلك غدا، ماشي شغلك. واحد النهار السيدة اش دارت؟ حتى هي زادت كملت الباهيه، حملت. مرتو هذه حملت عاوتاني، عندها جوج دراري وحملت. ها علاش ما تنبغيش انا دوك البياضات، ها علاش انا ديما تنهضر على دوك الولادات، دوك اللي تيولدوا. انا راه من تنشوف مراة في الزنقة مركبة دري وجره بنت وجره ولد اخر غدا، وسبحان الله العظيم غير الطبقة المسحوقه هما اللي تيولدوا. صاحبي راه هذه كارثه، كارثه. وهذه الكارثة هذه غادي واحد النهار غتفرق عنا في المغرب. هذا كثرة الدراري الصغار والمراة جاره، تشوف قدام المدرسة ومراة كبيرة قدا قداش وتتلقى لولدها يخرج من الابتدائي، دري صغير، وشاد معاها بنتها وجاره ولد صغير وتتسنى ولد صغير يخرج. ومرت بنتيه في حالتها بين بنت مرت واحد مسكينه تيضربها تماره. هنا ديك السيدة حملات وهي عندها جوج دراري، حملات وهي مو با مقابلهم، حملات وقالتها ليه، ما قال لها انا بغيت نتزوج بديك السيدة اللي نوض عليها الصداع، غناخذها، اعطيني التعدد. هادي ما نعطيك لا تعدد لا والو، والله ما نعطي لك، ما نعطيكش التعدد صافي. وقال انا ما غنتفارقش معاها، قالت له ما تفارقش معاها، يلا. وقالت لي ثاني راني حامله، انا نقولها لك انا حامله. السيد المراة عندها شي 3 شهور ولا 4 شهور في كرشها، ما كانش عارفه حامله، ولكن نسمع حامله تبدل معها السيد، ولا تيضربها حتى واحد الجاره بالاشهاد ديال ديك الجاره تتقول لما سمع حامله ولا ديما تتكرفس عليها، ولا ما تيجيبش ليها الماكلة، ولا تيجيب داك الشيء محسوب، هاكي هادي عطيها لبا، هاد الكاسكروط عطيها لامي، هاد الكاسكروط خذي انت بغيت تاكل انت ولادك هادي، ولا تيخليهم بالجوع، ولا باهم وتهم ضحايا معاهم، ولا تيجي تيقلب باه واش بدل ليه les couches، لما بدلت ليه تيضربها، بعض ما تولي تنتقم ما تتعومهمش، تيجي تيكرفسها، لا عوميهم وديري وديري تعطيني التعدد على خاطرك. كانت هاد المراة جارتهم اللي تتعاود تقول كنت ندخل عندهم وتنعاون داك الراجل les couches، وتنعاون ديك المراة تمشي راسها ونقاد ليها ونجمع معها المحل، عندها جوج وليدات وحامله، وهي غاتا تبكي، ديك السيدة غاتا تبكي. خواتي يقول لها كلمة واحدة، وفي غتجيبي لي ولادك، خواتي ما عندك فين تجيبيهم، وانت دابا جوج دراري وحامله وتجيبيهم لي، انا ما تجيبيهمش ليا. ما بقاش خوها تيقبلها في الدار، ما بقاش خوها تيقبلها. السيدة تتقول لي انا ما نعطيش التعدد. هاد السيدة اللي تتعاود قالت لي السي خضر، تنقول لها غاعطيه التعدد، غاعطيه، هي قالت لك ما غيسكنهاش معاك غاعطيه، تقول لا ما نعطيش، حتى انا مرات انا بنفسي اش غياخذ التعدد. هي مسكينه خافت من التعدد يجيبها عليها تما، خافت من التعدد يطلقها، خافت من سمع التعدد، خافت من التعدد، وبقات غادا معاه في تاك الصداع والعذاب والحمل. كي غيخرج هاد الدري هذا اللي هي كانت في القهره وزادها قهره اخرى، وزادها قهره وزادها عذاب اخر، ولات واحد الجاره هذه تتعاود هي مسكينه، هي اللي تتحن عليها وتدخل وتواسيها وتعاودها بداك الشيباني وتجيب لها شي ماكله اللي كانت شيطه، وهو ولا تيغيب على الدار ولا تيغيب. المراة حملت حتى وصلت تقريبا 7 شهور. جا واحد النهار ناشط مع راسو، صار مع راسو، وجا عندها قول قال لها شوفي غدا غنصبحوا عند العدول تعطيني التعدد، ما تقولي لي والو. علاش؟ حيت قهرات ديك الاخرى، لان من عيطوا عليها الضابطه القضائية وتصنتوا الاخرى تقول ايه انا عندي علاقة به وانا كذا وانا كذا وانا داير معايا بان غيتزوج بيا وانا حامله منه. الاخرى حامله منه تتقول في المحضر ديالها نعم انا كانت عندي به علاقة وكان تيجي عندي وكذا ودار معايا باش غيتزوج بيا، surtout فاش انا حملت منه. مشى حمل مع الاخرى، زيارات الاخرى باش يدير بها الكاغيط، قالت لي الدري ما يضيعش. تعرفوا هذوك اللي تيديروا هاد اللعبات، تتحمل شي واحد تتحمل بالعاني وتتبقى تقول لي شوف انا ما طالبه منك حتى حاجة، نقول لك واحد القضية انا حامله وما نحيدوش، انا ما باغي منك حتى حاجة، الله يرحم والديك، انا دير كاغيطك اليوم وطلقني غدا، انا نطلق راسي. الدري خصو يدخل في الحالة المدنية، ما يضيعش الدري. واش الدري يضيع؟ واش الدري ما يقراش؟ خصو يدخل في الحالة المدنية، خصو يتقيد. هاولا امي هضري معاه، ولا يضيع. شوف حالة المدنية ديال الحالة المدنية، هذا المدنية ديال هذا المدنية ديالها. راه بنتي قالت الصح، والدري خصو يقرا، ما يقراش تيولي السيد فجاة خصو حال مدني، حال مدني خصو الكاغيط. وحل جا المراة ديال عطيني التعدد لانه ما هذا، قالت لي ما نعطيكش. تتناقش معها ديك الليلة الاخرى اللي قلت لكم، نط يضربها. المراة كان البرد، كانت مغطيه بواحد الكاشه، هو يشد ديك الكاشه الوالي على عنقها وبقى شادها وتيضربها لراسها. الكاشه كان داير عليها من هنا على عنقها، والكاشه زمتتها في راسها وبدات يضرب فيها. السيدة حامله، بدات يضرب فيها. الوقت اللي طلقها مجبده. الجيران الجاره سمعت الغوات ودخلات، ها ويلي مالك معها، مالك معها، تلقى مجبده. تيقول لها وديري تما موت حمار، صاحبك غتدوخيني، اي موت حمار، اي راكي ميته، اي راه قتلتها. السيدة جات عادت لوجهها تتهز فيها، لقات المراة ميته. قالت لي راه المراة ميته، راه المراة قتلتيها. كيفاش قتلتها؟ لا قتلتها، لا انا غنديها للسبيطار دابا. مشى عند شي صاحبو تما في الدوار: اعتقني اعتقني اعتقني، مالك؟ المراة عندي راه تتموت، نديوها للسبيطار. دخلنا عنده واحد البيكو، جا معاه هو وخوه ومراته، وجاو عند هذيك الدار، جابوا من الدار في ذاك الليل. هو سكران مع راسو، بغى يهزو مراه زيما تهزنا. ذاك الشيفور قال لي: اودي اسمح لي، انا ما نديهاش للسبيطار. قال لي: علاش ما ديهاش؟ السيدة ميته. كيف السيدة ميته؟ السيدة ميته. الدوار في ديك الليلة الناس ساقوا الخبر. ديك الليلة مع ديك الغوات وديك الروينه وهالبيكو، المراة ميته ما ميته، تجمع الدوار، تجمعوا الناس ديال الدوار: ميته، ما قتلت ماذا؟ تقول لهم: انا جالسة، انا تنتناقش معها وهي كذا كذا كذا. عيطوا للدرك، جاو الدرك لعين المكان في الليل، جاو، السيدة ميته. كيفاش وقع لها؟ انا تنتناقش معها. السيدة اخرى تقول: لا، انا فكيتها لي من يدو، فكيتها لي من يدو، انا داير عليها وحيدت لها الكاشه من عنقها، حيدت لها كذا كذا. سدوا السيده، داوها، خداو الشهود، خداو داك الطوموبيل اللي جات، قال لك غادي يديها للسبيطار باش يشهد تا هو يقول الهضره. داو المراة الشاهده اللي فكاتها من يدو ميته. راك الطب الشرعي، السيدة مشات l'autopsie، الطب الشرعي تيقول اختناق، ماتت باختناق، حامله اختناق، اي مقجوجه، اي ان تقطعت لها النفس بقوة خارجيه، اذ منه هو وقتلهم. هذه المراة النرجسية ديالو، هذه هي النرجسيه، كلمته ما طيحش ودير هو اللي بغا، يكون كما بغا. المراة بنت عاشت في العروبية مع دار خوها اللي خدام عليهم، مكلفة بامها وباها، ومكلفه بالطياب ديال خوها، ومكلفة تجمع ديك المويحيل، وتجري مسكينه وتجيب الماء وتجيب هادي وتجيب هادي وتضرب تماره كحلة. ويجيها واحد يهزها يديها عاوتاني، يتزوج بها ويديها عند امه وعند باه. الاب تيبدل les couches، الام فيها الزهايمر عاوتاني، وحرت عليها وحرت عليها، وتولد الولد الاول والثاني والثالث، حملت به ومات به. والراجل فينا هو؟ عذاب، عذاب دارهم، وهذا العذاب عذاب الدنيا، عذاب في الدنيا وما اكثرهن. وبزاف وبزاف العيالات اللي عايشين مع وناس نرجسيين، تيشوفوا غير مخهم، يشوف غير مصلحته هو. نرجسيين راه كاينين، كاينين اللي خلى المراة كي العود مسكينه، تيخلي المراة مفقوسه، يدخل ويفقسها ويخرج يفقسها، يدخل يفقسها ويخرج يفقسها ويفقس ولادو. وكاينين موجودين، وتتلقاه في القهوة شي ضحكه عنده قداش ويهضر ويتكلم، ومن يجي ولدو مسكين يسلم عليه، بوس يدو، تيبقى يكذب: هذا ولدي، هذا تيقرب الجامعه. قلت له: شريك موطور؟ قال لي: لا با. قلت له: ودي باش تقرا؟ قال لي: لا با. هو تيكذب. هو قال لي غنصبر ديالنا، نرد عليهم الروينه، فلوسو في جيبو، حتى واحد ما عارف واش تيدير. النرجسي تيكون فلوسو في جيبو. هذوك هما تيقولوا في القهوه، تيبقى يقول لك: انا شتي دابا مادام ال mandat، والله ما تعرف ال mandat ديال شحال تنشد. تفتخروا بها. مرتي والله ما تعرفي شحال تتشد. ولا شي واحد تيتخلص ويجي يعطي لمراته الفلوس، يقول لك: خلي عندك الفلوس باش نصرفوا، باش نديروا. هذاك الراجل ويجي يحطهم ليها، يجبدهم ويحطهم ليها. النرجسي هو تشوفه غادي في الطريق، مرته غادا من اللور تابعه، هو غادي قدامها، ما يجيش بجنبها، ما يمشيش غادي بجنبها ويهضر معاها وكذا وكذا. النرجسي هو اللي تتشوف تيجي للقهاوي، يشرب قهوه، يشرب عصير وكذا، عمر مرته ما جلست تما في قهوة كاين الناس، واخا يكونوا القهوة تيجلسوا فيها رجال وعيالات مع ولادهم، والله ما يجيبها. والله عمرو داها شي مطعم ووكلها وجلسها، والله مسكينه ما تشوف المطعم، والله ما يخرج هو وياها. سيري خرجي مع ولادك، سيري خرجي عند امك، سيري كذا كذا كذا. زعما الراجل ما يخرجش مع مراته، الراجل ما يجلسش مراته، الراجل ما يعطيهاش فلوسه. هذا هو النرجسي، هذه هي النرجسية اللي دفعتها تخينا. مشات ديك المسكينة ضحيه، مشات للجنه. نعم، مشات للجنه. اش دارت من ذنوب هذه السيدة هذه في حياتها؟ هذه البنت في العروبية اش دارت؟ اش دارت مسكينه؟ عذاب في عذاب حتى مشات عند الله، والكلب مشى للحبس. نتمنى من الله هذه القصة تعجبكم وتفيدكم وتعرفوا شنو هو النرجسي من خلالها. السلام عليكم ورحمة الله. الحلقة ديالنا اليوم، وقبل ما نبداها غنزيد واحد الكلمة نقولها. غادي مناسبة نحيي فيها واحد ثلاثة د الرجال اللي عرفتهم انا في مدينة القنيطره. ثلاثة د الرجال لما درنا، والله قبل كما تندير كل عام، تنديروا هذا المشروع ديال الاحسان ديال القفه، وانا تنديرها بلا عندي لا جمعية لا شي واحد تيعاونني، ولكن عارف ناس تيديروها، وكاين ناس تيديروها وتيديروها بكثر مني وتيديروها بواحد الجهد ديال الفلوس. تنحيي الدكتور الحلو مدينة القنيطرة اللي هو مدير المؤسسة ديال المعوقين، الاعمال اللي تيدير الخيريه، وما عنده نيه لا في انتخابات ولا في هذه ولا داخل في شي حاجة ولا والو، سبيل الله. وكل رمضان تيدفع وتيعطي. تنحيي مؤسسة الشعبي للاحسان وللتضامن اللي العام كله ما تيعطيو، ما تيبغيو لا جمعية ولا هذا ولا ديك. وتنحيي واحد الشخص اللي تنحترمه وتنحييه، واحد promoteur كبير في قنيطره، واحد البناي كبير تيبني العمارات، تيبني المساكن، تيبني الديور، اللي هو الداودي. تنحيي ذاك الراجل السي الداودي، تنحييك على العمل ديالو اللي كل عام تيعطي وتيعاون الناس وتيمد الناس وتيعطيهم، وكل جمعه موجود، وكل جمعه تيعطي، واقفين عليه الناس وتيعطي وتيضرب تماره وتيبني العمارات ديالو. تنحيي هاد ثلاثة الناس اللي عرفت لحد الساعة. تنحيي رشيد شركة الضو، رشيد اللي كل عام وكل عيد وكل مناسبة والايتام وبنادم جديد، الله يكثر خيركم. انا ما تنهضرش على دوك اللي تيقولوا حنا تنعطيوك الجمعية دارت ما دارت. لقيت بعض الجمعيات وجاو عندي حتى انايا جمعية فيها 20 الناس تيطلبوا الناس، تيقول لهم عطيونا نعطيو. الا درتي جمعية انتوما جمعية جمعوا انتوما، تنقولها لهم انا، انتوما جمعية جمعوا من عند بعضياتكم وعطيو، ماشي انتوما جمعية تدوروا على الناس باش تقول عطيو الجمعية تعطي لواحد الناس. تعرفوا ديك الطريقة كيفاش دايرة. اليوم الحمد لله كلشي عاق، تيجيو عندي تيقول لي السي خراز عاون الجمعية، تنقول تنعطي راسي. تيمشيو عند فلان عطي الجمعية، تنعاون راسي منو المسكين. تنحيي هاد الناس هادو، وراه الناس في حاجة الى المساعدة، راه الناس في حاجة الى المساعدة. راه شفت راجل تتمد ليه خفيفة فيها واحد 30 فرانك ولا 40 فرانك ديال المواد الغذائية، وتتشوف كيفاش تيشدها وكيفاش مسكين تيترعد، ولا مراة مسكينه تدعي معاك وشادها وفرحانه وداخله بها. تتحس بهاد الناس، راه كاين الناس اللي محرومين، الناس ما عندهمش، حسوا بهم في قلبكم وعطيوهم. اما دوك اللي تيدوروها صدقه صدقه صدقه، هذاك ما عطيتي انت عطي الاخر عطي الاخر، هذوك حلايفيه، هذوك كاع ما ديوها فيهم. شوفوا جيرانكم، شوفوا الناس اللي خدامين معاكم، شوفوا الناس اللي خدامين حداكم، شوفوا المساكين، شوفوا اللي لقيتيه حسيتي به عنده باش يعيش ما تعطيش، واللي خدام ما تعطيش، واللي تيتحيد عليك ما تعطيش. وربي كبير، والله سبحانه وتعالى تيحب، تيبغي الناس اللي تيعطيو، تيحبهم. انا قال لي واحد السيد، والسيد من العلماء ديال المغرب، في واحد اللقاء قال لي السي خراز الله تيحب واحد الشخص يحب الله، هو الراجل تيعطي اللي تيصدق تيحب الله. الحلقة ديالنا اليوم عفو. واحد الولد كان كريسون ديال واحد الكار، خدام في الكار كريسون، وكان هاد الدري خدام على عائلته وخدام على والديه. وتنعرفوا الخدمة ديال الكريسون ديال الكار، اي مساعد سائق ديال الحافلة النقل، كار حافلة النقل العمومي. وكان تيدير ما بين سلا واكادير، من بعد ولا تيديروا سلا اكادير، اكادير تيدخلوا للصحراء، يمشيو للداخله والتشيره وتيمشيو للصحراء. داك الكار كان دوك الكيران اللي هما صحاح ومزيانين تيشدوا الطريق. هاد الدري كان خدام فيه في هاد الكار، كانت امنيته هي يولي يسوق الكار. شوف المكاتب، خدام داك الكار، وكان واحد الدري طيب، وكان واحد الدري امين، وكان واحد الدري معقول كما تعرفوا الحريفيه، تعرفوا الناس ديال الطرقه كما تيقولوا اللي عايشين في ذاك المجال. وقرا ال permis، اي قرا القانون ديال السياقه، ودوز ال permis ديال السيارة، ودوز ال permis ديال الكاميو، ودوز ال permis ديال الكار. ولا مع ذاك المعلم ديالو اللي دوز معاه تقريبا واحد 15 عام وخدام معاه، ولا مرة تيعطيه الكار في الطريق السهلة، تيعطيه باش يبلاصيه. تنوض الصباح تيمشي يخرج الكار باش يدير ليه المازوت ويغسلو داك الشيء تيديه هو وسط المدينة، تيجيبو ولا شاد راسو. ولا اليوم غدا هذاك السيد اللي كان تيسوق الكار، راجل كبر شوية وعيا وخلا ليه النظر، مشى عند مول الكار المالك الاصلي ديال الكار ديال لاكريمه، قال ليه ودي دابا انايا راه وصلت للتقاعد وانت زدتيني فوق التقاعد 3 سنين، انه هو قبل باش يزيدو 3 سنين، قال لنا بارك عليا. ولكن الطيب هذاك الولد سميتو الطيب، قال ليه الطيب راه دابا ولا شيفور، راه تيسوق، غادي نجربو كذا كذا. ذاك مول الكار قال ليه اودي الله يعطيك الصحة، زيد معاه واحد 3 شهور ما تسوقش انت، يسوق غير هو، وانا تانا غنبقى نركب معاه مرة مرة ونشوف الطريق كي دايرة. ذاك الدري عطاه الله ملكه ديال السياقه، اي تيسوق بواحد الطريقة اللي الشيفورات تعرفوا بعضياتهم، اخبار تمشي الاخبار عند هذا ديال هذا، عرفوه بانه عفريت. وش كل واحد تيقول وراه دواز في الكيران، راه دوز 15 عام ولا طالع 17 عام، راه دوز كذا كذا. هاد الولد لما جلس داك الشيفور ديال الكار جلس، هاد الولد هو اللي ولا سائق ديال داك الكار. خدم داك الكار واحد المدة، وداك الكار تجدد ولا كار اخر جديد، الشركة اللي خدام فيها دارت كار جديد ولا شرات كار جديد maniable كما تيقولوا، ساهل مزيان ومن كيران جداد وداك الشيء، الدري ولا مرتاح. هاد الناس اللي تيمشيو من الرباط لاكادير ومن سلا لاكادير ومن طنجه لاكادير تيعرفوا بعضياتهم دوك الشيفورات، لا الشيفورات ديال STM ديال النقل الوطني ولا الشيفورات ديال الكيران الخوصصه، تيعرفوا بعضياتهم. واحد 3 الناس اتفقوا باش يكريو في اكادير، يكريو دار الفرشة، يكريوها هما فيهم 2 شيفورات وواحد كريسون، واحد مساعد. الدراري الاخرين تينعسوا في الكيران في الليل، تينعسوا في الكار. هادو اتفقوا باش كراو دار تما في اكادير، كراو دار من تيوصلوا عيانين عاود ما يبقاو ناعسين في الكار، عاود ما يمشيو للوطيل، كراو دار مفرشه وتيمشيو ليها، تيديروا فيها الكاميله ديالهم تياكلوا فيها. الصباح تيهزوا الكار، اللي غيكمل الصحراء لداخل تيكمل، اللي غيرجع للداخل تيرجع. هذا الراجل تعرف عليهم، عرف داك السكنة ديالهم، عرف المعيشة ديالهم، وفضل حتى هو باش يسكن معاهم، لان كان كل مرة تيناس في الكار، مرة كذا، بعد دابا ولا الشيفور ولا عنده شوية القيمة، كان تيمشي للوطيل، اللوطيل شوية فيه الثمن وكذا، احسن دار مع دوك الولاد. بقى مع دوك الولاد، ولكن كان عندهم واحد المشكل، لما تيدخلوا في الليل وتيدخلوا عيانين، تيدخلوا عاد تيقلبوا اشنو غياكلوا، شنو غيديروا، شنو كذا شنو كذا. تيعرفوا واحد المراة خدامه في محطات الكيران، قال لها ودي لا شتي شي مراة تبقى تخدم عندنا في ديك الدار، حنا تيجيو تنتبادلوا، الا جا فلان وفلان تيجيو الشيفور في الطيب هو الكريسون ديالو يباتوا، تنمشيو حنا تنكونوا خارجين، تيتبادلوا على ديك الجهة هذيك. ولا كريسون طيب والمساعد ديالو وداك الشيفور وجوج ديال المساعدين ديال الكيران، اذا ولاو 5 د الناس، ولكن عمرهم ما تيتجمعوا كاملين، ديما 2 مسافرين، 3 كاينين، 3 كاينين، 2 وكا تيتبادلوا. قليل فاش تيجيبوا الوجبة فين تيجلسوا كاملين، في شي غدا ولا في شي عشاء ولا كذا ولا كذا. ولكن ديك المراة اتفقوا باش يخلصوها، المراة تجي تجمع لهم حويجاتهم، تجمع لهم الدار، تجمع لهم كذا، طيب لهم ماكلتهم، تعيطوا عليها بالتليفون تيقول لها شوفي راه حنا داخلين انا وفلان، خلينا عشانا، صيب لنا العشاء، ديري ديري ديري. ديك المراة كانت تيخليو لها الفلوس، كانت تمشي تتقدى وهي خدامه في محطة الكيران، وتتقدى وتتقاد تسال المسؤول وتمشي للمحطه. ديك المراة كانت كبيرة في العمر، كبيرة في العمر، الدراري تيعرفوها، امي فلانه امي فلانه امي حليمة امي كذا امي هذا، تيعرفوها وهذه الامور مزيانه. هذاك الطيب كان العمل ديالو مقصور، انهم تيساليو خدمته، واخا تيجيو الدراري الاكادير، الدراري باقيين شوية jeunes، تيخرجوا يتساراو ويمشيو هنا ويمشيو هنا ويمشيو هنا، ولكن الطيب كان ما تيمشي فيه. الاخرين كانوا ربما تيبغيو يشربوا تيبغيو كذا، ولكن الطيب كان مانع عليهم باش شي واحد يجيب الشراب لديك الدار لما يكون هو، ومانع عليهم شي واحد يجيب شي بنت لديك الدار او تعرف مع شي وحده يجيبها ولا شي حاجة، لانه هو كان تعرف الصلاة الخدمة، الصلاة الخدمة النعاس، شي تعرف، وتيهبط عند وليداتو الوقت اللي تيجي عند وليداتو، مرة تيجي على يومين، مرة تيجي على 3 ايام. الله يحسن عوان الناس الكيران، تحياتي ليهم اللي تيضربوا الطرقان. تعرف ناس تيديروا طنجه اكادير، طنجه الداخلة، العيون، ناس الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم. وما تنعرفوا القدر ديال داك السيد حتى تنكونوا راكبين في الكار بعض المرات وضربنا مسافة كبيرة، وتنكونوا دانا النعاس في الليل، تتكون ليل والشتاء وداك الشيء ودانا النعاس. واحد الوقت نحسوا بالكار وقف، وتنسمعوا ديك تش وقف، تيقولنا يلاه سيدي اللي بغى يشرب قهوة، اللي بغى يتعشى، وتنوضوا تنقولوا شكون اللي قال هاد الهضرة، تيقول هذاك داك. الشيفور او ذاك المساعد من تيوقف الكار. حنا ضربنا تقريبا واحد 200 كيلومتر وباقي تابعنا الطريق، وكلشي تيشوف ذاك الشيفور من تينزل، وتنقولوا العجب كان فايق. بعض المرات تضرب الفيقه في الكار، كاين بعد وفيق. انا جيت واحد المرة من اوروبا وناعس في واحد الكار، وداني نعاس وفقت واحد الوقت نعاس، الناس كلهم داهم النعاس، الناس كلهم ناعسين. وقف هذاك الكار في واحد station، واحد المحطه، ونزيت عيني تلقاه بوحدو اللي فايق، حتى ذاك المساعد كان ناعس بين الكوسانات، ناعس. والجبال والطرقان بين اسبانيا وفرنسا ودوك المنعرجات و les autoroutes، ديك الروينه، وتنتعجبوا دوك الناس وتنحييهم تنحييهم تنحييهم، وتمارتهم راه كبيرة كبيرة كبيره، وتيستحقوا كل احترام، لان ديك المهنة واعرة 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 بزاف. إذن با الطيب كان شاف تجارب في حياته ديال هذا مات بحادثة سير، هذا ولا معوق، هذا طاح ليه قلب الكار، هذا كذا هذا كذا. كان هو متشبت بالدين ومتشبت بالصلاه، فوق ما تيجي تيصلي عاد تينعس وتيطلب الله. واحد النهار جات عند ديك المراة اللي تتصوب لهم، اللي خدامه في المحطه، وقالت لي: مودي انا عييت. عندها واحد اليد كانت طاحت عليها وفيها الحديد ولا تضرها بزاف، ويلا نقد نخدم شوية في المحطة تما، وانتم تتعيطوا علي مرة في الليل، مرة في النهار، مرة كذا مرة كذا، مرة تنبات عندكم هنا. عندها واحد البيت الفوق في ديك الدار تتبات فيه. بعض المرات من يعيطوا لها الدراري في 12 الليل، تقول حنا داخلين ولا تسنينا، حنا داخلين ولا كذا ولا كذا، ولا الدراري الصحراء جايين ولا كذا. قالت لهم: كاينه واحد البنت غنجيبها لكم هنايا غتبقى تخدم بلاصتي. جابت لهم واحد البنت، هذيك البنت بنت شابه وجميله، كما تيقولوا عاطيه العين. طيب، نهار شافها تما بدا تيوصي الدراري، surtout دوك المساعدين، دوك الكريسونات، تيقول لهاد البنت: وقروها، عندك شي واحد دخل معها في شي موضوع ولا في شي هضره ولا شي حاجة ولا شي حاجه. هضره ديال الطيب مسموعه، الدراري حتى واحد ما قرب ليها. بقات البنت ديما تجي تما، ولكن ديك البنت وداك الجمال ديالها، داك السلاح ديالها وديك التحرميات اللي فيها، وشافت الدراري تيجيو من الصحراء تيتهلاو فيها، هذا يجيب ليها اتاي معاه، هذا يجيب لها شي حاجه، هذا يجيب لها شي حاجه، والدراري تيطلعوا من هنا من الداخل كما تيسميوه، من الرباط ولا من كازا ولا من قنيطره ولا من طنجه، تيتهلاو فيها. هي عرفت بان السلطة في ديك الدار في يد با الطيب، هو اللي في يد السلطه. با الطيب مزوج وعنده جوج وليدات، راجل باقي شاد راسو، باقي عنده واحد 52 53 عام، قادر يسوق وكاين موجود كاين. وهي تتكى على با الطيب ولا تتقرب من با الطيب، تتقرب به. من تيمشيو الدراري يخرجوا في الليل تجلس معاه، تتقول اليوم ما نقدش نمشي، انا ساكنة بعيده، غنبات غير هنايا. كانت تتحايل عليه وتتقرب ليه يوم على يوم، وكانت تتعرف الطيب فاش غيجي الليلة اللي غيبات هو تما، تتصوب راسها وتتقاد راسها وداكشي. با الطيب مع المدة ولات تخرجوا الدراري، تحط ليها تاي وتجلس معاه وتهضر معاه وكذا وكذا، وتحامات عليه هي والشيطان على با الطيب، تحاموا عليه بجوج. الشيطان لعب الدور ديالو في العقل ديال با الطيب، وبا الطيب بقى تيشوف فيها شوفه اخرى، كما تيقولوا الرجال هادو او العيالات هادو، وهمت به وهم بها. وهي كما غنقولوا رجعنا سورة يوسف، راودته عن نفسها، كما دارت امرأة العزيز ليوسف، راودته عن نفسها فهمت به وهم بها. إلا أن يوسف رأى برهان ربه، والسي الطيب لم يرى برهان ربه، وتقرب لها حتى هو، وتقرب لها ونجحت العملية ديال الخطة ديالها هي، لأن عارفة شدت راس الحربة، شدت الراجل اللي حاكم في ديك الدار، الراجل اللي هو تيجمع لها فلوس تيمدهم ليها، الراجل تيقول زيدوها زيدوها شي 1000 ريال لواحد، الراجل اللي كذا كذا، شداتو شداتو. وهما تيصحابو ما عندهاش تجارب، راه واحد البنت مسكينه فقيرة هكا وجات تخدم جابتها هاد المراة، ولكن هي مدوزه ومدوزه ومدوزه. با الطيب تقرب ليها، تقربات ليه، فوقع ما وقع. ولا با الطيب. تيجي من الصحراء تيبات تم، تيمشي من هنا تيبات تم، شي نهار عنده عطله ما غيمشيش تيبات تم عندها ديك الدار، ولا تعجبو الخلوة معها يختلي بها، واصبح خليلها. اصبح خليلها حتى لواحد الحد ولا تيبغيها، ولا تيبغيها. الدراري اللي خدامين معاه شموا الريحة شوية بحال عاقو. با الطيب قال لواحد الشيفور حتى هو بحالو، قال لي داك الشيفور، قال لي الدراري تيهضروا هذيك خيتي كذا، قال لي انا هادشي اللي عطا الله، انا تنبغيها وتتبغيني، دابا دبر راسهم، راه كل واحد عنده اش تيدير، راهم تيمشيو يشربوا عمري شربت معاهم، تيدير معاهم. با الطيب ما بقاش هو اللي كان، ما بقاش كما كان. هاد البنت هادي كان عندها واحد الراجل وطلقها حسب حالته الاجتماعية وما ورد حسب أهلها وعائلتها، تيقول بأنه لقاها مع شي حد وطلقها. وطلقات، هي تتقول طلقات، ولكن ما تتعرفش كيفاش طلقات، لأن حتى العيالات حنا في البحث ديالنا كانت تنقول لها الحالة المدنية العائلية ديالك شنو هي، مزوجة مطلقة، ولكن ما تنقولش علاش طلقتي، حيت لا قلت طلقتي تعرفوا الجواب ديالها، واخويا التعدو ما بغاش يصرف وتيسكر وكذا وكذا، ولكن الا جيت تعرف علاش طلقوا غتلقى شي غرائب وشي عجائب وشي روينه وشي تخربيقات وما بغاش عائلته وكذا وكذا وكذا، ولكن حنا تنكتفيو بديك المطلقة هذيك. اكتفوا الدراري وبا الطيب بانها مجرد مطلقه لا اكثر ولا اقل، وبانها امراة جميلة وبانها صالحه للبيع كما تيقولوا. وبا الطيب طاح فيها با الطيب، وعاقوا بالدراري وخلاو با الطيب غادي في ديك الطريق معاها براسو معاها. وبا الطيب ولا تيمشي منها تيدي لها داكشي اللي قالت لي وصاتو عليه، جي معاك وجي معاك وجي معاك وجي معاك وجي معاك. شحال كثيرة هاد الهضرة ديال جي معاك في رمضان، ياك؟ دابا الا قلتي لمراتك في رمضان تقول لك فين خارج، مثلا صليتي العصر وخارج، فين خارج؟ خارج غير هنا وجي معاك. ما كاين غير جي معاك جي معاك جي معاك جي معاك. انا بعض المرات تنخرج من الدار بشوية، ما تنخرجش بالدار نقول انا خارج، تنخرج بشوية تيسمعوا الطوموبيله مشات وتيسمعوا الباب بدا طرخ، بدا نسمع من اللور عبد القادر عبد القادر، تدير راسي ما سمعتش، هذيك عبد القادر اش تبعها؟ اجي معاك. فين غادي؟ انا غادي شوف غدوز حدا هذا جي معاك. اللهم تترجع تسمع الهضرة تترجع، قبيلة غير قول لنا نعم، غير قول لنا انا خارج، كنا غنوصيو غتجي معاك، ويلي انت غزتي وخرجتي، زعما جي معاك جي معاك هادي جي معاك هادي جي معاك هادي. اللهم نوصيكم الرجال في هاد الايام ديال رمضان، بغيت تخرج من الدار خرج بشوية، ما تخرجش بالعلالي، ما تخرجش غادي انا خارجه انا خارج غادي غير هنا عند غتجي معاك، لا بغيتي ما تجيبش معاك خرج ورجع قول لها انا خرجت ما ديت ما جبت. كانت تقول لي جي معاك وجي معاك وجي معاك، ملي تمشي للصحراء جي معاك جي معاك جي معاك، وتيتهلا فيها. واحد النهار جا واحد الكار ما فيهش با الطيب، الدراري جاو من الصحراء، الدار كانت خاوية، هي معلومة فوقاش غتجي للدار باش توجد لهم داكشي اللي غياكلوا داكشي. جاو الدراري حطوا الكار في stationnement، جاو دقوا على الدار، ما تيجاو حد، ما عارفين هي تما، ياك جات، هي كاينه هنا، لا ما كايناش، كاينه ما كايناش. واحد الدري عنده الساروت قال لي حل صاحبي، انا صاحبو كاينه هنا، حلو هو يلقاوها مذبوحه وسط الدار مقتوله. البوليس جاو البوليس لعين المكان. فين جاو البوليس؟ دار الزفريه، حيت هذيك بالنسبة للجيران داكشي ساكنين فيها شي زفريه، تيدخلوا ويخرجوا شي زفريه، ما عمرهم ما شافوا مراة، تيشوفوا غير هذيك واحد المراة خدامه مع شي زفريه هنايا. دار الزفريه لقاو السيدة مذبوحه مذبوحه. شكون اللي تيسكن هنا؟ با الطيب ومن معاه. البحث جاو دوك الدراري اللي جاو النهار الاول، دوك الثلاثة داهم la PJ. نقول اخويا شكون هاد المراة؟ هاد المراة سيدي كانت عندنا واحد المراة اخرى، ديك المراة كانت مريضه يديها وكذا، مشات جات. جابت لنا هاد البنت، المهام ديالها هي تطيب لينا متى نكونوا غنسافروا، وتطيب لنا داكشي تنديو معنا في الطريق، وتنخلصوها كاملين. شكون معاكم اخر؟ معنا واحد اخر، با الطيب وواحد المساعد ديالو. تصنتوا ليهم، عيطوا لبا الطيب، جا با الطيب، دخل با الطيب. هاد البنت تعرفها؟ اه تنعرفها. شنو هاد البنت تطيب لينا وكذا وكذا وكذا. الهضرة اللي قال با الطيب قال المساعد ديالو كيف كيف، ولكن جات واحد النقيقه بان با الطيب ما عنده علاقة بها، وجات واحد التقنيقه اخرى من جيرانهم داكشي بان هذيك السيدة كانت مصاحبه مع واحد الشيفور ديال الكاميو، الكاميونات كبار، كاميو طويل، تيقولوا كانت معرفة معاه. عيطوا لها ديك المراة اللي جابتها من المحطة، ديك المراة اللي مشات تخدم في المحطة كانت عندهم، قالت لهم يا سيدي كان عندها واحد السيد، ها سميتو ها سميتو ها سميتو، كان معاها وكان غيتزوج بها، ووقع شي واقع وتفارقوا هو وياها وصافي. فين كاين هذا السيد؟ ها فين ساكن، ها فين ساكن. جابوا داك السيد، جابوه لقاوه مسافر، لقاوه مسافر لانه تيهز السيمه من النواحي ديال بركان، بركان او الناظور، تيهز السيمه تيديها للصحراء، ولكن ذاك الوقت ذاك الاسبوع كان مسافر. هذاك السيد بقاو عليه حتى جابوه، جابوه جلس تيقول فعلا هذه السيدة كانت عندي علاقة بها، وهاد السيدة عارفها مطلقه، وهاد السيدة كنت نبغيها، كنت غنتزوج بها، ولكن خفيفة، هاد السيدة خفيفة بزاف، انا كنت غنتزوج بها، انا عندي مشكل مع المراة مطلقها وكنت غنتزوج بها، ودوزت معها عامين وندوز معها، اليوم دير عقلها غدا دير عقلها، ما بغاتش دير عقلها. وفين كنتي انت؟ انا ها فين كنت، ها فين كنت، ها فين كنت. إذن نعرفوا هذاك فين كان خدام، الدراري كلشي الاخرين فين كانوا، وبا الطيب وصاحبو فين كانوا، وهو الكاميون اللي كان خليل ديالها فين كان. ولكن با الطيب تصاب ذاك النهار فاش غيجيو الدراري اللي كان قبلهم با الطيب وصاحبو هما اللي كانوا قبل. إذن واش با الطيب وصاحبو كلاو وقتلوها ومشاو؟ إذن با الطيب وصاحبو، صاحبو ما لقى ما يقول، قال لهم ودي انا ما بينش وبين، انا جيت انا با الطيب وداكشي، وانا خليتها مع با الطيب، وبا الطيب قال لي شوف سير démarrer ال car، شوف المازوت مسح الزجاج ودير ودير. انا مشيت حيت تيجي هو تيلقاني انا كملت خدمتي، عاد تيجي هو، ولكن خليته معاها. با الطيب اش تقول با الطيب؟ انت بقيتي معاها؟ بقيت معاها سيدي، ايه بقيت معاها وبقيت معها هنا، وصليت الله يقبل، صليت العصر وصليت الله يقبل وكذا كذا. اذا بقيتي معاها انت الاخر؟ انا بقيت معاها الاخر. علاش ذبحتيها؟ انا ما ذبحتهاش هي، ولكن بقى با الطيب هو الاخر اللي حاصل، لانه هو اللي بقى معاها في الاخر، هو اللي بقى معاها في الاخر. اذا انت عمرك مشيتي معاها لدارها؟ مشيت معاها واحد المرة. شحال من مرة مشيتي معاها؟ وشي مرة ولا جوج مشيت معاها لدارها. بتي معاها في دارها؟ اه بت معاها في دارها. عندك علاقة بها با الطيب؟ انا عندي علاقة بها، الموت هذه هذه الروح، انا عندي علاقة بها، ما نكذبوش على الله، وانا كنت بغيت نزيد نكمل معاها. والمراة اللي عندك سلا والوليدات جوج؟ واسيدي راه عندي حق، ما نتزوجش سيدي، وانا راه نص حياتي هنا ما بين اكادير والصحراء والمغرب، ونص حياتي تما، والمراة عندي انا عارفاني انا وكذا وكذا وكذا. عيطوا على مراته، علموا المراة، جات با الطيب ردات تحت الحراسة النظرية، لانه كان ما يثبت لانه عنده علاقة بها، راه خيانة الزوجية بديك السيدة هذيك، راه دابا اعترف، لان اخرين قالوا لي، اخرين دوك هذوك قالوا لهم عنده علاقة بها الصراحة، حتى داك الشيفور اللي عاود ليه قال لهم راه عنده علاقة بها، كاينش اللعب. هذيك المراة اللي جات اللي هي تخدم في ال marché جابتها، قالت بالصراحه ديالها، انا قالت لي واحد المرة، قالت انا راني انا وبا الطيب ولينا اش كاين اش كاين، قالت لي كلشي، تمشي عندها حتى لدارها. با الطيب قدام هاد الشهود مسكين ما لقى ما يقول، صافي تسالت ليه. اش قلت يا با الطيب؟ هادشي اللي عطا الله. جابو مراتو، مراتو ولا راجلك هاش كاين هاش كاين هاش كاين، وراه السيدة اللي هو عنده بها علاقة راه اعترف بها، كانت مقتوله، واش عمرو عاودك شي حاجة؟ واش عمرو عاودك شي حاجة؟ راسيش اسيدي، ياك الطيب، ياك الغدار، ياك الطيب، هذه هي الغدار، هذه هي الطيب. وهادشي اللي غتقول ليه. مازال العيالات من تيتحصل الراجل تيحصل تيجيبوا ال commissariat، المرأة تبقى تقول هاد الهضرة، ياك ويلي، ياك الطيب، ياك درتيها الطيب وخليتي ولادك الطيب. ولي بغيتي تتزوج، بغيتي هادي، مشيتي تبعتي لي، ها انت لقيتي النوبي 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 هاد الدراري، ها انت تخدم يتامى، ها انت غادي 30 عام الحبس، سير انا بغيتك. تيقولوها الرجال. لا ما تنحصلوا شي مراة، الرجال تنديروا جوج بوليس واقفين حدا، تيوقف بوليسي من هنا ومن هنا، تقول الشريف نعم ثبت راسك، الله يعطيك الصحة، ثبت راسك، وقف راجل، وقف راجل، انا مدام ديالك مالها اخويا، تصنع هاد السيد او فين صب هذا تنشدوه هنا والله تنقتله، تيبقى يتركل ويضرب ويخبط وحنا شادينه، الشيطان انا الشيطان، والله تنقتله، والله تنقتله. هاد المرة عاودت لكم واحد النكتة، واحد المراة راجلها عيطنا عليه على واحد خصو يخلص واحد المخالفة فيها شي 30,000 فرانك ولا ما، عيطنا ليه ويجي هو مراتو، الراجل قصيور بحال الجلابه دخل بالكارو تيكمي، السلام عليكم السلام، انا بقى فيه الكارو طويل ما بغيتش نولي في هذاك الكارو، راجل كبير تيكمي، قال لي نعم سيدي، قلت له جلس، بغيت نعاقبو غير ذاك الكارو بغيت نعاقبو. مراتو غليظة جلست، قالت لنا والو بس، قلنا لها الراجل هذا، قالت لي مالو؟ قلت لها غير على واحد المراة ولد معاها غير الحال المدني باش يقيد الدري. هو قال لي نعم سيدي، هو قال نعم سيدي، وهي دير يا خويا مع رجليها كبار تعطيهم براق، ضربت على فخاضها واحد الضربة بحال شي برميل طاح بوا، ياك كامل بالله، ها زعما هذاك كل ما كنت غادي نضحكوا معاك وقلت لها سيري فحالك تقتلوا تخرجوا تقتلوا. عرفتي واحد المرة قداش صطان بي على اين شدوا باك طيب قدموه للمحكمة، هو تيقول ماشي انا، الشهود تيقول عنده علاقة بها، جلسوا تيقول راه بقى معاها، المراة تقول راه كان تينعس معاها، تينعس معاها في دارها، تيمشي ينعس معاها بعض المرات في دارها، راه كذا كذا كذا. مرته داو لها بانه صنتوا لها في محضر، تتقول الخيانة الزوجية، بانه تنشعروها بان راجلها راه خانها مع واحد السيدة والسيدة قتلات وكذا وكذا. هي مسكينه بوليدها تقول لك اسيدي انا ما عندي ما نقول لك، انا ماشي نقول لكم ديروا الحبس، انا ما بغيتش دير الحبس. مسكينه تنزل على حقها بزاف، العيال تيوقع لهم هذا الشيء هذا ان عندها وليدات، ولكن راجلها تعتقل لانه الامر ولا بيد النيابة العامة وقضية التحقيق. مشى عند قضية التحقيق، ضرب الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث عن قضية التحقيق. حنا كنا ذاك الوقت ماشي حنا البوليس ذاك الوقت اللي خدموا هاد l'affaire كانوا تيتسناو التعليمات ديال قضية التحقيق، ربما تبان شي حاجة استدعاء فلان او فلانه او فلانه. ولكن جات واحد السيدة ذاك الوقت ودخلت عند ال chef de la PJ، امراة عادية، دخلت عند ال chef de la PJ قالت ليه وكا تيكونوا مواطنين، وكا تكون مواطنه، وكا تتكون الانسانية، وكان الناس تيديروا الاجر بهذه الطريقة، بقى شي واحد يقول بركاك ما بركاك بهذه الطريقة. قدمت واحد المراة عند chef de la PJ وقالت لي واحد السر، قالت لي السي ديك السيدة اللي تقتلات ديك المرة اللي تقتلات عندك الشيفور الكيران اللي مشدود عليها واحد مول الكار، راه ماشي مول الكار، راه كانت مع واحد خينه، وهاد خينها سميتو سميتو سميتو، وهاد خينها فين خدام، وراه خدام في واحد الشركة، وراه كان معاه شي 5 سنين ولا 6 سنين، ونفضاتو، وكان عنده 3 ديور، وباع وحده على ودها، والثانية رهنها وما بغاتش تتزوج به في الاخر، وكذا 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 وكذا، وراه كان تيهددها وكانت تجي عندي تيقول لي هذاك المسخوط بغا يقتلني، تهددني بشنويه. هنا chef de la PJ علم النيابة العامة، النيابة العامة قالت صنتوا لديك المراة في واحد المحضر، صنتوا ليها تقول لكم هاد الهضرة هادي، صنتوا ليها بطريقة سرية، صنتوا لكم بطريقة سرية، ووكيل العام عطى تعليمات باش هذاك السيد يجي ويبحثوا معاه. هذاك السيد مشاو عنده، الخدمة ديالو هو ديك السيدة قالت خدام في واحد الشركة، ولكن هو يمكن كان ديك الشركة ما بقاش او باقي فيها، ولكن دير واحد الخدمة الثانية انه business تيبيع المخدرات، تيبيع المخدرات. ولقاو الدراري د البوليس لما سولوا عليه لقاو من تجار المخدرات اللي معروفين تما دوك الاحياء، وتيجيو عنده وحدين تياخذوا بالتقسيط وتياخذوا بالجملة، وهو عنده طوموبيل وعنده كذا وعنده كذا ومخبي، ولكن معروف عند الخاصة اللي دايرة به اش تيدير. جاو عنده البوليس، جاو عنده باش يستدعيوه، ولكن سمعوه راه خرباق و business وداك الشيء، جاو شوية كاين الدعم، جاو شي 8 د البوليس دقوا عليه. كان عليه داك السيد يخرج يقول السلام عليكم، السلام بخير لاباس بخير، غتمشي معنا سيدي، يمشي معكم، ما فلا قلب الدار ولا ديك الساعة فيها غادي نديو معاه. مجمعة نبحثوا معاك في هذه القضيه. حتى الا كان شي شك رجعوا للدار، تعليمات وكيل الملك، رجعوا للدار يقلبوها. هو غادقوا عليه، طلع لهم واحد السرجم، كان معهم واحد المقدم، قال لهم راه هو هذا، قال المقدم تكلم البوليس، البوليس هو يشوفوه، تسمعوا الناس تيغوتوا فاتوا، تينقز فوق السطوحه، تيجري، راه تيجري، الدراري تبعوه تيجريو عليه وتنقز من سطح لسطح، من سطح لسطح، لسطح لسطح. ولكن توقعوا الدراري، الحومه كانت صغيره، شي تقول ها هو داز منها وداز منها، حتى شدوا لقاو عليه القبض، لقاو عليه القبض، لقاو عليه كما تيقول واحد الاخ لابس واحد ال sous-vêtement والسروال، ال sous-vêtement والسبردينه، لقاو عليه القبض، شدوه جابوه. داروا يدوه، راه هو في نيته بانه راه عنده غير المخدرات. داوه دخلوه لديك الدار ديالو، قلبوها، تلقاو المخدرات عنده في الدار. كنا في خدمة كما تيقولوا ورجعوا في خدمة اخرى، هزوا ديك المخدرات، هزوا داكشي، داو السيد، داو l'APJ، هو غادي على النية ديال المخدرات وجلسوه. ولكن حاجة اللي لقاوها مهمة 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 بزاف، هو انه واحد القميجه لقاو ملويه فيها واحد الجنويه، وديك القميجه فيها الدم وفيها ومربوطه بواحد ال survêtement، ال survêtement ديك الثانيه، ال survêtement اللي هنايا، اللباس التحتي اللي تيديروا هنا، ومحطوطه في واحد القنت مدخلها. هزوها هذيك تما، داوها. قالوا لي هاد السيدة اللي مات شنو عندك علاقة بها، علاقتك بها؟ قال لهم دابا جيتو عندي هاد المخدرات ولا عليها. في البحث ديالو تيقول السيد اللي دار مع البحث، قال لي لا، جينا عليهم بجوج، على المخدرات اللي تتبيع وعلى السيده. عاودينا على السيدة مالها؟ وهز ديك السكين اللي فيه ديك ملوي دوك الحوايج، قبل ما يحلوهم هزو حطو قدامه، قال لي عرفتي علاش جينا عندك؟ انت علاش جيتي؟ هو شاف ديك السكين اللي كان مخبي في الدار ومن ديك القميجه وديك ال sous-vêtement اللي فيه، تيشوف المخدرات، هو ولد الحبس داخل خارج، هو يعاود لهم، قال لهم هاد السيدة هادي هي اللي خرجت عليا من الشركه، وانا كنت لاباس عليا، انا با لاباس عليه فلاح، خديت حقي واشتريت الدار اللي ساكن فيها، شي جوج دور كريتهم، تعرفت معاها وبغيتها وبغاتني، بقات تعيش معايا، وعطيتها اللي بغات وعاونتها في البنية ديال دارهم، دارهم كانت غير براكه، وعاونتها بنيت ليها، وجيت هنا وبعت الدار على ودها، والاخرى رهنتها قداش رهنتها وتاخذ الكلا ديالها، وعلى ودها خرجت من الشركه، وعلى ودها انا عطيت راسي لهاد الحرفة هادي. حنا تما في الجبل راك عارف حرفتنا وكذا كذا، بديت تنبيع وتشديت على هاد القضية هادي، شديت على عامين كاع ما جات طلت عليا، ما جات شافتني، ما هذا ما هذا. خرجت من ديك العامين ومشيت تنقلب عليها، قالت لي انا واحد السيد غيتزوجني تيسوق الكار. قلت كيفاش هاد السيد غيتزوجك تتسوقي الكار وانا دوزت معاك في الحبس وانا تنبيع المخدر باش تكون خاطرك فلوس نعطيك اللي بغيتي وكذا وكذا وكذا. قالت لي ما تبقاش تلقى ليا، انا بلا بصح نمشي نقيد بك. بقيت تنتبعها، بقيت تنتبعها، تتبت ديك الدار فاش تدخل، عرفت الدار فين تدخل، عرفت دوك الاخرين جلسنا ديال الكار تما وداك الشيء وهذا. وواحد المرة تيقنت بان بوحدها تما وانا ندخل عليها. دخلت عليها، قلت لها تفاهمي معايا، تفاهمي معايا، الله معايا، الله تجلسي، اش خصك؟ ياك ما خصك والو؟ قالت لي لا، انت بزناس وكذا، داخل خارج الحبس، ما خصني ما ندير بك. انا ضربتها، شدت معايا ضربتها. وتيقول واحد الضربة عنده هنا، واحد الجرحه، تقول زدت شي قرعه هرستها وضربتها بها كتافها، حتى هي شيطانه، ضربته هنا الكتاف، وبينه بان جرح جديد، هي تمشي دارت ليا بغات تقتلني، هي اللي بدات الضرب وانا جبت موس ضربتها، ومن ضربتها طاحت، ضربتها لعنقها، ضربتها طلع لي الدم، وانا مع القميجه ديالي عمرات ال sous-vêtement، هزيت واحد التريكو كان تما معلق يمكن ديال المساعدين، هزيتو لبستو. لما جابوا التريكو اللي لبست الدم معاه، تيقول واحد المساعد ديال الكار التريكو ديالي كان معلقو في الدار ما لقيتوش، هو دا ودوك الحوايج مع الصيف الواهم وخرج بهذيك في يدو لا باش ما تبان شيء وذبحها. هاد السيدة هادي دازت مع راجلها خيانة الزوجيه، دازت مع هاد خينا هذا، دوزات واحد اخر حتى هو سائق قبل من هذا. تقولوا بانها كانت علاقة في ذاك الوقت فاش كانت عندها علاقة مع السي الطيب، كانت عندها علاقة واحد الشيفور اخر حتى هو بان في البحث وعيطوا عليه، قال لهم انا عندي علاقة بها ولكن محدوده، تجي عندي مرة مرة وهذا وهذا وتمشي في حالها. ان هذه السيدة هذه كانت عندها اسم، لكن بغيت نقولوا هذا الاسم هذا راكم تتعرفوه. هذه السيدة كانت هكا دايرة، راجلها مصيبة ما خداتش درس من راجلها. مشات مع داك اللي كان خدام في شركة تا ولا business، سببه هي ديك المصيبه. انتم شوفوا واش وقع. مشات مع واحد بابا طيب، تتنقص معاه لهنا لهنا، عاوتاني بانت لها با طيب وجات عنده تدور غير مع الشيفورات والناس اللي خدامين دراعهم. خرجت على ذاك اللي كان معاها قبل، ولات مصنتين ليه ما يطير لمراتو. با الطيب مسكين راه مشى للحبس، شاب الله لما تقدم هذاك بداك الاعتراف تلقوا با الطيب وبقى بديك الحشومه اللي غيبقى مع مراته طول الحياه، اللي كان با الطيب المصلي المتدين رجل المعقول. خرجت على ذاك السيد مسكين اللي كان مجوجها نهار الاول، خرجت عليه تو يعلم الله فين خرج. شوف هذه المصيبة اش دارت، وذبحت وتقتلات في الاخر. الفساد، وانا عارف بان هذا الفساد وهاد عيالات من عيالات رجال ما كذا، دار ليها فعلت ليه ترك ليه، اغلب الجرائم اللي خدمناهم في بعض المصائب ديال الفساد، اغلبية ديال قليل تلقاها ديال l'agression ولا ديال الفلوس تيسالوا ولا كذا، ولكن هادشي ديال الجنس وديال الشرف وديال كذا تلقى فيهم بزاف ديال القتل. وفي الاخر هذاك جمع ليه حسابها هو يقتلها. صلاة على النبي، مشى تحكم بالمؤبد، بس مع هذيك المخدرات اللي عنده وداك الشيء جمعوا ليه حبوا تبن.